بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي متابعي القناة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم سلامة قيالة، ودي قناة أنام البشرية لتعليم الستاير والمفروشات. لو كنت أول مرة تزور القناة ما تنساش تضغط زر اشتراك، زر لونه أحمر على فكرة، هتضغط عليه هيطلع لك جرس، هتضغط على الجرس هيطلع لك قائمة صغيرة، هتضغط على كلمة الكل عشان يوصلك إشعار بكل فيديو جديد من فيديوهات القناة. النهارده ان شاء الله هنشرح الموديل اللي امام حضراتكم ده. هو موديل خفيف وشكله كده يعني ايه، شكله ملعبك كده، لكن هو جالي على الخاص من احد المتابعات علشان اشرحه، والنهارده ان شاء الله هنشرحه مع بعض. اتمنى لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا اعجاب للفيديو يا جماعة بالله عليكم، وتقولوا رأيكم في التعليقات. النهاردة ان شاء الله هنبقى مع بعض كده ايه يعني فرفشة كده، بدون بقى تحضير وبدون ايه وبدون كلام منمق. فهناخدها كده ايه، هنجيب قطعة قماش 90 سنتي وهنيجي نعلمها. طبعا قطعة القماش 90 سنتي الطول بتاعها هيختلف على حسب المساحة. يعني لو عندي مساحة 2 متر ممكن اديها 4 متر، لو عندي مساحة متر ونص ممكن ادي القماش بتاعي 3 متر، وهكذا وهكذا. تمام. هنعمل ايه بقى احنا في قطعة القماش دي؟ هنعلم من فوق، من عند البرسول، من عند الطول الحتة الطويلة، هنعلم 25 سنتي او 30 او 35 لحد 40 سنتي، من 25 لحد 40. انا قطعة القماش اللي معايا عشان صغيرة يعني، زي ما عودتكم دي مجرد نموذج للشرح عشان الفكرة توصل لكم. تمام. فانا هنعلم من فوق كام؟ 25 سنتي. طبعا قد يعني يكون الموضوع مش واضح قدامكم انا بعمل ايه، لكن كل شيء بالصبر هيوضح، والقياسات هتوضح معانا بالتفصيل. فاتمنى تتابعوا الفيديو للاخر عشان المعلومه توصل. لو حابين يعني، مش حابين ممكن تخرجوا من الفيديو عادي جدا. ويا ريت الجماعه بتوع الديسلايك يشرفونا برضه، انا ما بزعلش على فكره من موضوع الديسلايك ده. بس لو انت حد ايجابي اعمل ديسلايك واكتب لي في الكومنت عملت الديسلايك ليه. الموديل ده مش جديد خالص يا جماعه، وموجود له اكتر من شرح. تقريبا اول شرح له كان سنه 2013 على قناه روسيه، بعد كده في اخ مصري تفضل وشرحه. النهارده ان شاء الله هنشرحه برضه بطريقه لذيذه، واتمنى يكون شرحي يعجبكم ان شاء الله والمعلومه توصل. من عند القطعة الطويلة، من عند المكان الطويل هناخد 25 سنتي وننزل بيهم 60 سنتي. يعني اللي انا بعلمهم دول 60 سنتي، 60 سنتي دولت هنعلمهم 12 سنتي، كل 12 سنتي حوالي 5 كسرات في 12 سنتي هيديني 12 سنتي في 5 هيديني 60 سنتي بالظبط. فانا بعمل 25 سنتي فوق وانزل بيهم 60 سنتي، النزلة ديت 60 سنتي، وبعلم ال60 سنتي دولت بقسمهم 12 سنتي 12 سنتي 12 سنتي. طبعا لازم القماش يبقى على خط مستقيم علشان العلام وانا نازل يبقى واضح، وانا برضه هعمل لكم باترون واشرحه لكم على الشاشة، فلو كان الشرح مش واضح هيوضح برضه دلوقتي. النزلة ديت 60 سنتي في اتجاه ال90 سنتي، يعني هيتبقى معايا 30 سنتي بس تحت. يعني ابدا من فوق علام 12 سنتي 12 سنتي 12 سنتي، حوالي 5 كسرات 6 كسرات زي ما انت عايز. هيبقى معايا تحت من 90 سنتي 30 سنتي تحت. بعد ما عملت 12 سنتي هعلم بس ال4 سنتي علشان الفارق ما بين كل كسرة وكسرة. الكسرات اللي احنا هنعملها هتكون ما بين كل كسرة وكسرة الفارق بتاعها 4 سنتي، وده هيوضح برضه في أثناء التجميع.
ده الباترون تقدر توقف الشاشة وتدقق فيه من فوق 25 والنازلة 60 سنتي، وال60 سنتي دول زي ما انتم شايفين متقسمين 4 8 4 8. اظن كده الباترون واضح. تقدر توقف الشاشة لو الفكرة ما وصلتش، تقدر توقف الفيديو وتشوف الباترون مرة واتنين لحد الفكرة ما توصل لك، رغم ان الفكرة بسيطة جدا وسهلة جدا. انا ما كنتش منوه اصلا ان انا اشرح الموديل ده، الا ان فيه ناس من على القناة طلبوا مني ان انا اشرحه، فقلنا كده يعني نتسلى مع بعض ونشرح الموديل. والتجميع بتاعه برضو سهل جدا، هنجمعه مع بعض كده. هنجيب اول حاجة الاول هنركب جراب، ممكن نركب شريط 4 فتلة او 4 فتلة مثلا. ودلوقتي احنا هنعمله على جراب، مش هنعمله على شريط. الجراب ده طبعا كان قديم، كنت عامل بيه شرح قبل كده، فانا جبته استغليته. هنركب الجراب عادي. وطبعا اللي ما يعرفش تركيب الجراب هيدخل القناة هيلاقي فيها، او اسيب لكم انا روابط للفيديوهات اللي انا نزلتها مؤخرا، يعني كان فيها جراب، هسيبها لكم في صندوق الوصف او بلغة الفرنجة في الديسكريبشن. حلوة لغة الفرنجة دي. هنا بقى ال4 سنتي فوق اللي هم بعد خياطة الجراب بالظبط 4 سنتي، ودول اللي بعدهم 8 سنتي، يبقى المجموع كام؟ 12 سنتي. بجيب ال8 سنتي اطبقهم على بعض، بسيب من عند الجراب ال4 سنتي واطبق ال8 سنتي على بعض، وبقف عند ال4 سنتي وبجيب ال8 التانيين اطبقهم. بمعنى ال12 سنتي قسمناهم 4 و8، ال8 بنكسرهم على بعض بنطبقهم على بعض، والفارق اللي هو ما بين كل كسرة وكسرة بيكون 4 سنتي. طبعا ممكن نعمل 4 كسرات، 5 كسرات، 6 كسرات، على حسب السقوط اللي انت محتاجه. والعرض طبعا المسافة ما بين الكسرات الباكية يعني. انا كام باكية؟ انا كنت عملت كام باكية مش فاكر والله، بس المهم يعني هي الباكيات كلها متساوية، والمسافة او الفارق ما بين كل كسرة وكسرة هيكون 4 سنتي، سواء عملت 6 كسرات او 4 كسرات او 5 كسرات، على حسب ما ترتقي وعلى حسب ما يحلو لك او يحلو لك. ده شكل الكسرات، 4 سنتي من تحت الجراب، والفرق ما بين كل كسرة وكسرة 4 سنتي. معلش انا مش قادر اعلي صوت اكتر من كده، انا بصراحة مش عارف قبل كده كنت بعلي صوت اكتر من كده، بس مش عارف الصوت المرة دي هيطلع كويس ولا لا، لان اعزكم الله عندي برد، فبصراحة مش عارف الصوت يعني هيطلع كويس ولا لا. اتمنى ان الصوت يكون واضح ان شاء الله رب العالمين. وده الشكل بعد ما كسرنا الباكيات بتاعتنا. دول كانوا 2 متر ونص، قسمناهم على 25 سنتي. شوف بقى يطلع معاك كام باكي. 25 سنتي قليلين، يعني ممكن تعمل 30 35 لحد 40 سنتي. تمام، بس هم 25 سنتي برضه طالعه في شكل الستاره طالعه كويسه، يعني انا شايفها ان هي كويسه. دلوقتي هنجيب الجراب وندككه في الماسوره. وقطعه القماش اللي معايا اللي هي 2 متر 2 متر ونص، 2 متر ونص. عملنا كام باكية؟ ممكن نقدر نعدهم دلوقتي. ادي واحد، تاخر شوية سلامة كده، خد جنب كده، 1 2 3. يا ابني خد جنب عشان اشوف، عشان اعد البتاعة دي. 1 2 3. هينزل دلوقتي، هينزل دلوقتي. 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 باكيات. 10 في 25 ب2 ونص. تمام. صفت معايا قد ايه بقى الستارة ديت او القطعة القماش ديت؟ صفت معايا حوالي متر وربع، يعني ممكن كشكشها على الضعف، وممكن نكشكشها على اقل من الضعف، على اكتر من الضعف عفوا.
وده كان الموديل معانا. اتمنى الموديل يكون عجبكم، وما تنسوش تدعمونا بعمل اعجاب للفيديو ده. لو اعجبكم ما عجبكوش اعمل ديسلايك عادي جدا، مفيش اي مشكله، بس خليك ايجابي واكتب لي في الكومنت عملت ديسلايك ليه. ده انت يعني لو بتعمل ديسلايك لسبب يعني، لكن حقد بقى وحاجات من ديت عادي، اعمل ديسلايك واجري مفيش اي مشكله. اتمنى مزيد من التوفيق لكل متابعي القناه، قناه الام البشريه. كان معكم اخوكم سلامه قياله، دمتم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.